كوستمات النسائي، شوي ارجع لي على مود تصير بين تصوير. كوستم نسائي قطعتين، باع قطعتين، كيلوت خامة ثقيلة مو خفيفة، كيلوت خامة ثقيلة زائدا البلوز مالته، يعني السوت كامل، سوت يم الفانوس متوفر. قياس الواحد يلبس قياسات يعني من 40 ل 48 لين بي اللي اقرا. شوف ما شلت لكم. هذا اللون الاول، هذا اللون الثاني، لونين متوفر والسعر تخفيضات، تخفيضات يم الفانوس كيلوت زائدا البلوز مالته قطعتين. يم الفانوس سوت كامل، سوت كامل. شوف هذا كيلوته هيك يصير، كيلوت، كيلوت قياس واحد يلبس من 40 لحد ال 48 زائد القميص مالته الطويل. هذا فوقه القميص الطويل يم الفانوس متوفر قياس واحد، سوت لون واحد يجي. فانوس القياسات من 40 لحد ال 48، الطول ال normal، لا قصيرة لا طويلة كلش، طول ال normal يم الفانوس. الستة النسائية متوفر بلونين، لونين يم الفانوس، قياسات 40 لحد ال 48 متوفرات يوميا عروض يم الفانوس.